With devils, I'm a rebel. Big city goth bitch, I got several. Bitch, I fuck with devils. هلو شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا لكم بفيديو جديد، وقبل لا نبدا الفيديو خلي لايك واشترك بالقناة وفعل زر الجرس حتى يوصل لك كل شيء جديد. الشرح بخصوص العروض المتاحة على دولة تايوان. طبعا حول على دولة تايوان بال VPN، مثل ما تشوفون انا محول على دولة تايوان. بعد ما نحول على دولة تايوان نجي للحدث، مثل ما تشوفون عندنا هذا الحدث الجديد، عندنا هذا الحدث الجديد تخرج الانتصار اليوم. انهي واحد من المباريات ضمن افضل واحد، يعني تاخذ game ويعطيك قسيمة كلاسيكية. ثاني واحد يقول لك انهي ثلاث مباريات من ضمن افضل واحد، يعني تاخذ ثلاث جيومة ويعطيك هاي اثنين قسائم، 5 جيومة يعطيك هم اثنين قسائم، 10 جيومة يعطيك 5 قسائم. اذا المعدل يصير 10 قسائم كلاسيكية، يعني صندوق كلاسيكي تقدر تحصله إذا تاخذ الجيوم 10 جيومة. فشباب هذا العرض اليوم خلوه على دولة تايوان.